الجميع اليوم بس ما عشان نخوفكم نخبركم بس عشان تكونوا شوي حذرين بموضوع فيروس كورونا اللي الحين منتشر بشكل كبير وداخل اعمالنا بشكل طويل، بس عشان نكون حذرين نحاول ان نوقف هذه الفتره، المصافحه باليد، الحضن، الخشم للعمانيين وغيرها الحين خلاص منتشره وايد، فنحاول شويه نوقف منها هذه الفتره، وبتكون في موسعه على المعقم على الكورنرات هذه، على هذه الاسطوانات بتكون موسعه ان شاء الله اليوم او بكره بالكثير. سواء كانت هي موجوده ولا ما موجوده، نحاول نكون حذرين من اليوم الى ما تكون الاوضاع طيبه، المصافحه نوقفها، الخشم نوقفها، الحضن نوقف، العطاس والكح يكون بهذه الطريقه ما كذي. واي واحد يشك فيه انه هو مصاب بالفيروس او حاجه او لاحظتوا عليه انه يعطس او يكح، على طول برضه السكيورتي بيكون موجود، سواء كان فاضل موجود ولا زملاء، على طول بلغوهم ان في حاجه شاكين في شيء، لاحظنا هذه الحركه صارت، الاعراض هذه اللي تظهر لك على طول تبلغ السكيورتي موجودين. ما علشان نخوفكم بس نكون حذرين شويه ونكون في السيف سايد، عارفين ان الوضع شويه مربك وكافور شويه في حركه، ناس هاي ناس رايحه ممكن جنسيات وناس مسافرين داخل الكارفور، نكون حذرين شويه. جزاكم الله خير.